Pakar DNA dunia, tes DNA untuk nasab yang jauh tertolak secara ilmiah. Ahli genetika cantik asal Saudi Arabia, Profesor Dr. Zainab Al-Mutairi menegaskan bahwa mengisbat atau membatalkan nasab yang jauh melalui tes DNA adalah tertolak dan tidak ilmiah. Zainab mengatakan bahwa metode perusahaan yang menganalisis DNA untuk membuktikan garis keturunan jauh tidak dipublikasikan. Al-Mutairi menyatakan saat wawancara dengan program Yahya di saluran Rotana Kholijia bahwa dia tidak tahu atas dasar apa metode penelitian mereka untuk menentukan garis keturunan yang jauh dan tidak diumumkan, karena cara mereka menangani data adalah tidak jelas. Dengarkan tuh, tidak jelas. Dia menambahkan, tidak mungkin untuk secara pasti menyangkal kekerabatan atau membuktikan kekerabatan melalui tes kekerabatan genetik dan secara umum melalui tes DNA. Al-Mutairi menekankan bahwa penelitian terhadap kasus-kasus seperti itu tidak dilakukan atas dasar ilmiah. Nah, teman-teman, itu menurut pakar DNA internasional, wanita cantik asal Saudi Arabia. Kita lihat videonya seperti apa. دكتورة بشكل مباشر هل يمكن اليوم لتحليل الDNA أن يثبت الأنساب أم أن هذا الأمر غير حقيقي؟ لا يمكن للديني أن يثبت أنساب الأفراد. لا يمكن قولا واحدا. نعم. طيب إذن من وين جاي الجدل فيه؟ ما أعرف، هي في ممارسات من ناس غير مختصين، ربما من هنا جاء الجدل. لكن استخدامات DNA في لتحديد الهوية، لتأكيد الأبوة، للتوصل للمجرمين من خلال العينات اللي تؤخذ من مسرح الجريمة، هذه استخدامات فعالة وفي طرق للتأكد من موثوقيتها ودقتها. مستخدم الديني طبعا في علم الجينولوجي، في علم الوراثة التطورية، استخداماته واسعة، لكن استخدامه لتتبع نسب أفراد أو هجراتهم أو أنسابهم القديمة هذه مبالغات غير واقعية. النتائج اللي يحصلون عليها من الشركات هي نتائج محدودة، يعني الشركة تعطي الشخص اللي يطلب التحليل رموز معينة وربما يعرف موقعه من شجرة كبيرة تضم يعني يمكن آلاف العينات، لكنها ما تسوي له تحليل هو وأقاربه أو الشخص اللي مشتبه في نسبه لنفي نسبه أو إثبات نسبه. يعني متى تكون المقارنات صحيحة والعينة صحيحة؟ إذا أخذ الإجراءات المتبعة في الأبحاث. في الأبحاث تأخذ العينة اللي ممثلة للهدف من الدراسة، يعني إذا الهدف في الدراسة على مجتمع معين تأخذ عينة تمثل هذا المجتمع وتحدد درجة التشابه أو الاختلاف أو التنوع الوراثي. شجرة القرابة الوراثية الناتجة اللي نسميها فايلوجينيتك تري تحدد الأقرب لهم، تضعهم في أفرع متشابهة. بس هذا التحديد لأنه أنا اللي فهمت من كلامك الأول إنه ما يقدر، يعني هذا التحديد إلى أي مدى هو صحيح؟ الآن فرع الشجرة ممكن يضم أشخاص غير أقارب وممكن من قبائل متعددة وممكن يضم حتى من منطقة جغرافية واسعة. ففرع الشجرة لا يثبت ولا ينفي نسب. يعني اللي أنا أعرفه حقيقة أن البيانات اللي ترسلها هذه الشركات اللي تسوي تحليل الديني بيانات محدودة، تعطي الشخص مثلا رموز أو أرقام معينة، هذا الرقم أو الرمز يدل على موقع من شجرة كبيرة ترسمها الشركة تضم آلاف العينات من كل القارات، وليست مختصة بعوائل معينة أو قبائل معينة. في التحليل يعني البيانات لما تدخل تحلل مع ناس من كل القارات. توزيعهم على أفرع الشجرة لا يعني لا قبيلة ولا يمثل حتى يعني أفراد من دولة معينة. يحصل إن الشركة تقول أنا ممكن أجيب لك أقرب قريب لك لو ما كان له أقارب سبق وحللوا راح تجيب أي أحد من دولته أو من منطقته. أيوة دكتورة معليش، لما تقولين راح تجيب أي أحد أنت تقصدين إنه الشركات هذه تتحايل؟ لا طبعا أنا ما أعرفهم على أي أساس، هي طريقتهم في البحث غير معلنة، هم حتى الطريقة الإحصائية اللي يسوون فيها شجرتهم ما يعلنونها،
ولا يعنون الطريقة اللي يتعاملون فيها مع البيانات غير طيب واضحة. أنتم اليوم كمختصين، أنت اليوم أستاذة مشاركة في جامعة الأمير سلطان، تخصصك وراثة جزيئية، تمام؟ أنت اليوم لو جاكي شخص بنفس الطريقة اللي سألت فيها الأستاذ نايف وقال لك يا دكتورة أنا ماني عارف يعني قبيلتي أو نسبي وأبغى عن طريق تحليل الدي إن إيه أو الحمض النووي توصليني إليها أو تقربيني منها، إيش تكون إجابتك عليه؟ لا يمكن. لا يمكن القطع بنفي قرابة أو إثبات قرابة من خلال تحاليل القرابة الوراثية، من خلال تحاليل الدي إن إيه إطلاقا. طيب والنتائج اللي يقولها الأستاذ نايف هو لا تنفي ولا تثبت. هم يجمعون عينات من قبائل اجتماعية. لا نعم، هي لا تغير شيء على الواقع. نعم. لكن من ناحية بيولوجية هي قاطعة. لا حتى من ناحية بيولوجية، من ناحية تداعياتها عاد الاعتراف فيها نعم. من قبل المجتمع. احنا أنا المشروع اللي سويته أصدرنا ملف أخلاقيات أو وثيقة أخلاقيات، من ضمنها أنه لا يغير إذا أحد جانا وفحص عن طريق المشروع عندنا وثبت أنه والله من القبيلة السيد مثلا وهو ما كان يعلم ولا كان متوقع ذلك، فلا يوجد أي تداعيات أخرى للموضوع ده. وحد المعرفة المشكلة أنه ما ثبت بناء على الطرق اللي تستخدمونها. طبعا البحث يجري بطرق غير اللي تعمل فيها الشركة أو اللي يعملون فيها الناس اللي يعني تبرعوا ونذروا وقتهم لجمع العينات ورسم مشجرات للقبائل. عملهم ليس على أساس علمي. الآن العينة الدراسة مبهمة، أنت لا تعلم نتيجتك هذه قورنت بكم من البشر. الشجرة الناتجة عن رسم عن تحليل عينات 100 شخص غير الشجرة اللي ناتجة عن 1000 شخص. كل ما زادت عدد العينات كل ما زاد التفرع وزاد التقسيم وراح نحصل على نتائج مختلفة. هذا فضلا عن اختلاف الطرق الإحصائية. أنا الآن كباحث في الفيلوجينيتك أناليسيس لما أسوي بحث لدرجة التنوع الوراثي بين عيناتي أحتاج أسوي طريقتين إحصائية وأشوف الإجماع اللي بينهم عشان للموثوقية، عشان أتأكد أنه نعم هذه العينات تجمعت في فرع شجرة واحد أو أجمعت طريقتين أو 3 طرق إحصائية على موثوقيتها أو وجودها في نفس الفرع. المبالغ اللي تدفع مقابل تحليل العينات مبالغ زهيدة أمام التكلفة الحقيقية للحصول على بصمة وراثية أو قراءة تسلسل دي ان اي. قيمة التحليل تعتبر اللي يدفعها أي الفرد زهيدة مقارنة بالتكلفة الفعلية. يعني زهيدة أنت تقولينها من باب الشك؟ طبعا هذا شيء مريب لأنك أنت تدفع مبلغ قليل وتحصل على تحليل مكلف. فهدف الشركات هو اللي يتضح أنه جمع البيانات. الآن اللي يملك البيانات مثل اللي يملك المال ويملك السلاح ويملك. فهنا القضية الأساسية أنه امتلاك البيانات من قبل الشركات. Nah, jadi seperti itu saudara Gazep ya, bahwa tes DNA itu tidak bisa menetapkan bahkan membatalkan nasab seseorang. Artinya di dalam Islam contoh bahwa anak zina itu tidak dikaitkan dengan bapaknya. Tapi menurut tes DNA bahwa si anak zina ini adalah anak biologis dari bapaknya. Artinya diakui secara DNA bahwa anak zina ini adalah anaknya si fulan. Sedangkan menurut agama tidak diakui, ya, tidak diakui kawan. Kenapa tidak diakui? Karena bertentangan dengan syariat Islam. Bukannya hasil akad nikah, tapi hasil zina. Nah, kemudian bagaimana dengan fakar lokal yang ada di Indonesia ini, Pak Sugeng? Nah, menurut Anda bagaimana? Silahkan komentar sendiri. Ini adalah fakar internasional dari Arab Saudi, saudaraku ya. Masa mau dibandingkan dengan pakar lokal yang jadi-jadian itu? Nggak level, no level ya saudaraku. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan bisa mencerahkan semuanya bahwa tes DNA itu tidak bisa, tidak pasti, tidak menentukan nasab atau membatalkan nasab seseorang. Apalagi yang sudah ratusan tahun, yang sudah ribuan tahun, teman-teman. Ya, begitu. Nah, untuk sekarang silahkan pilih mau mengikuti
pakar nasab abal-abal yang lokal yang ada di Indonesia ini, atau mau ikut pakar nasab internasional yang masyhur? Silahkan, dari Arab Saudi. Tinggal pilih teman-teman. Udah cantik, pinter, doktor, profesor, dari Arab Saudi. Ayo, silahkan pilih ya dengan hati nurani kalian.